بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا عظيما مباركا فيه. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه تسليما كثيرا طيبا عظيما مباركا فيه. الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه. في البداية أعزي نفسي في رحيل الإمام المجاهد والشيخ المقاوم عبد السلام ياسين عليه رحمة الله سبحانه وتعالى، وعزي نفسي لأني أعتبر نفسي من تلاميذ هذا الإمام الجليل، من تلاميذه الذين تلقوا عنه علما كثيرا وغزيرا، ولكن عن بعد قرأت كتبه وتفاعلت مع أسلوبه الأدبي الرائق الغزير، واستلهمت من مناهج معالجته للقضايا ونظرته للأمور. كما أعزي الأمة الإسلامية جمعاء قاطبة في هذا الفقيد الجليل، وأعزي بصفة خاصة أبناء وبنات الحركة الإسلامية وأبناء وبنات الصحوة الإسلامية في مشارق الأرض ومغاربها، وأعزي الأمة العربية، وأعزي الشعب المغربي الشقيق، وأعزي إخواني وأخواتي وأساتذتي ومشايخي في جماعة العدل والإحسان. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمده برحمته الواسعة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلفه في قيادة الجماعة وفي قيادة حركة الصحوة وفي حركة الدعوة إلى الإسلام، في حركة التربية والتزكية التي بدأها. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلفه في منصبه هذا وفي مسؤوليته هذه وفي عمله هذه رجالا مثله ونساء مثله بإذن الله سبحانه وتعالى، فهو ولي ذلك والقادر عليه. أقول في ختام هذه التعزية المرتجلة المتواضعة البسيطة: الحمد لله الذي لا يحمد على مكروه سواه، الحمد لله الذي قضى أن كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام، الحمد لله وسبحان الله الذي يتوفى الأنفس حين موتها والتي لم تمت في منامها، فيمسك التي قضى عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، الحمد لله الحي الذي لا يموت، الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد، كل من عليها فان. ونسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد فقيدنا برحمته الواسعة، وأن يكون من أوائل الرواد على حوض الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم، ليسقى من يده الشريفة الكريمة الطاهرة المباركة شربة ماء لا يظمأ بعدها أبدا حتى يدخل الجنة. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن ينفعنا بعلمه الغزير وفقهه الكبير، وأن لا يفتننا بعده، وأن يجعلنا على دربه بإذن الله سبحانه وتعالى دعاة إلى الله، دعاة إلى الإسلام، دعاة إلى المنهاج الوسطي المتوازن المعتدل. عسى الله أن يهدي بنا من بعده سبحانه وتعالى قلوبا غلفا وأذانا صما وأعينا عميا، وإنه ولي ذلك والقادر عليه. والسلام عليكم جميعا ورحمة الله.